عليكم الاخوان. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لو موديل ديال لو رول اي لي كومبيتونس دو سوبرفيزور. غادي نشوفوا هذا الاورغانيغرام ديال السوسيتي اللي كنا هضرنا عليه في المره السابقه، يعني في الحصه السابقه هضرنا على الاورغانيغرام. غادي نشوفوا واحد شويه من هذا الاورغانيغرام ديال السوسيتي، غنشوفوا منه لو سوبرفيزور، يعني غنحدوا منه لو سوبرفيزور، غنشوفوا لو رول سوبرفيزور اي لي كومبيتونس سوبرفيزور. غندوزو ان شاء الله لورغانيغرام. كيف ما قلنا كاين لورغانيغرام، كاين اللي كيبدا بشاف دو فونت ولا ديريكتور كوميرسيال ولا شاف دو زون على حساب لا فورس ديال لونتربريز وعلى حساب لا استراتيجي ديال لي زونتربريز. واش اس ا واش صار واش اورغانيغرام، كل شركه عندها لورغانيغرام خاص بها. يعني عندها لو شاف دو فونت كيحت منه لو سوبرفيزور. لو سوبرفيزور هو اللي كيدير، هو اللي كيجيري ليكيب ديالو، يعني كيكون تحت منه لا فورس دو فونت كما تنقولوا يعني باللغه ديال لو سوبرفيزور. يعني لو سوبرفيزور كيجيري لي فوندور ولا كيجيريهم اورغانيزي جيري بريفوار. يعني لو سوبرفيزور اي لو شاف ديريكت دو سون ايكيب. يعني لو سوبرفيزور اي لو شاف ديريكت دو سون ايكيب. يعني لو سوبرفيزور هو لو شاف ديريكت دو سون ايكيب. كاين لو شاف دو زون، كاين لو ديريكتور كوميرسيال، كاين لو ديريكتور جينيرال، كاين ليطا ماجور. في الاورغانيغرام كلهم دي شاف، سو سون دي شاف مي انديريكتومون. لو سوبرفيزور اي لو شاف ديريكت، يعني لو شاف يعني هو اللي مسؤول على ليكيب ديالو، ريكومبونس اي سانكسيون، يعني هو اللي كيجازيهم، هو اللي كيكافئهم. يعني لو سوبرفيزور هو اللي عنده علاقه ديريكت بليكيب ديالو. هذا من ناحيه الاورغانيغرام ديال السوسيتي. غادي نشوفوا لي رول ديال السوبرفيزور. بروميير رول سويفي كوتيديان افيك ليكيب des résultats et des priorités. هو اللي كيدير لو سويفي كوتيديان، لو سويفي مونسيال، لو سويفي انويل. كاين دابا لو سويفي كوتيديان هو لو رابور جورنالي كيدير لو سوبرفيزور كيسويفي به لي ريزولتا، يعني الريلاسيون بارابور لو ريست افير بارابور نوتر اوبجيكتيف، به كيحط لونغاجمون جورنالي يعني بارابور لو جور جي. يعني كنشوفوا كنديرو سويفي كوتيديان دي ريزولتا اي دي بريوريتي، يعني بحال لي زينيسياتيف. يعني لو سوبرفيزور هو اللي كيدير le suivi quotidien avec l'équipe، كيدير المانتيان لا ديسيبلين افيك اونتر ليكيب. يعني هو اللي كيدير العدل بين ليكيب ديالو، هو اللي خصو يكون عادل، يعني ما يكونش كينحاز لشي اليمون ولا اليمون اخر، يعني يكون متعادل بين لي زيليمون. يعني لي زيليمون يكونوا بحال بحال، يعني السوبرفيزور كيشد لي زيليمون كيشوف فيهم بحال بحال، ما كينحازش لشي اليمون وكيخلي الاخرين، يعني كيكون عادل بيناتهم. لو سوبرفيزور كنشوفوا لاكس اخر ديال لا فورماسيون. لو سوبرفيزور هو اللي كيدير لا فورماسيون لا فورس دو فونت. يعني كيف ما كنعرفوا كاين لو سوبرفيزور ماناجر وكاين لو سوبرفيزور فورماتور. لو سوبرفيزور ماناجر هو اللي كيدير لو سويفي دي ريزولتا، لي بريوريتي، لو ديكوباج، لاكومبانيمون. ولكن لو سوبرفيزور فورماتور هو اللي كيدير اون ميم طون لا فورماسيون لا فورس فونت، يعني انفستيسمون اي ماتيريال. يعني لاكس دو لا فورماسيون نيسيسير. علاش؟ حيت عندنا لوفر كثر من لا دوموند. يعني هنا فليغ دو ماركتينغ، الا ما كنديروش لا فورماسيون لا فورس فونت ما غاديش نكون لا ميزاجور. يعني لا ميزاجور دي دوني كيف ما تنقولوا، يعني لا ميزاجور دي دوني او نيفو ديال الماركتينغ، او نيفو تكنيك دو فونت، او نيفو المارشانديزين، او نيفو ليفريزون، او نيفو ديال لو كوندويت نيت. كنديروا لو فورماسيون في لا سيكوريتي، حيت ماشي لو فوندور بروفيسيونيل هو اللي كيجيب الشيفر بوحدو. لو فوندور بروفيسيونيل يعني كنشوف فيه بالنظره ديال خصو يبيع، خصو يجيب الشيفر وخصو يسوق مزيان. يعني بالسوق هذا لا كوندويت ديالو تكون مزيانه حتى هي تكون بروفيسيونيل. يعني كندير لا فورماسيون او نيفو ديال الفلاش سيكوريتي، او نيفو ديال لا فونت، او نيفو د ليفريزون، او نيفو د الماركتينغ. حيت حنا عندنا كيف ما قلنا عندنا لوفر كثر من لا دوموند، عندنا العرض كثر من الطلب. يعني هنا في ليغ دو ماركتينغ ماشي ليغ دو فونت، حيت كنهضروا بزاف على المارشي كونكورونسيال. حيت عندنا المارشي مونوبول تيكون اون اوفرور، يعني تيكون شركه ولا تكون بوحدها. اوليغوبول تيكونوا جوج شركات، هي دوز اوفرور جوج ولا ثلاثه. مارشي كونكورونسي فاش تيكونوا بزاف الشركات، فاش تيكونوا بزاف الشركات تيكون لا كونكورونس. يعني هنا فين خاصنا نبانو واعرين، يعني خاصنا هنا فين خاصنا لا فورماسيون باش لي فورس دو ديالنا تكون اكثر من لا كونكورونس. يعني ديما لا فورماسيون خاصها تكون تواكب هاد الحويجات اللي كنديروا باش تكون 3 رول ديال لو سوبرفيزور. يعني لو رول ديال السوبرفيزور عنده 3: سيوي كوتيديان افيك ليكيب، مانتيان لا ديسيبلين، ولا فورماسيون ما نساوهاش حيت هي ضروريه في هاد لي رول. غادي ندوزو التايم ماناجمنت دو سوبرفيزور. كيفاش كيدوز السوبرفيزور الوقت ديالو في النهار؟ لو سوبرفيزور خصو يدوز 70% في التيران و 30% في لوطخ. غنبداو بالتيران. يعني التيران خصو يدير لاكومبانيمون ولا ستور تشيك. لاكومبانيمون مع الفوندور، يعني اش كيدير في لاكومبانيمون؟ رومبليغ لا فيش ديال لا دي ان، يعني كيعمر لا فيش ديال لا دي ان، يعني لا ديستريبيسيون نيميريك ديال البرودوي ديالنا ديال لا مارك ديال السوسيتي بارابور لا كونكورونس. يعني كيدير لا دي ان، كيدير الكوتشينغ، كيدير الفورماسيون، كيدير بعض الخطرات لا فونت.
حيت بعض الخطرات اللي كاين دي فوندور اللي هو ما كنقولوش فيبل، ولكن كاين لي بوين اميليوري، عنده واحد لو بوين فور او نيفو ديال مثلا غولاسيونيل مع الكليون، ولكن عنده لو بوين اميليوري او نيفو تكنيك دو فونت. انا كنعلمو كيفاش يبيع، يعني كنخرج انا كنبيع وكيشوفني واحد 5 الكليان ولا 10 ولا هذا، وكنخليه هو يطبق ديك الطريقه اللي كندير انايا. انا لا ميثود كنعلمو، لا ميثود ماشي كنبيع ليه ولكن كنعلمو. يعني كندير لا دي ان ولا لا فونت، الكوتشينغ والفورماسيون في التيران، هادشي في التيران. ولا كندير ستور تشيك فاش كنمشي انا بوحدي عند الكليان، كتسمى لو رابور ستور تشيك، حيت بعض الخطرات كنمشي مع الفوندور فاش الكليان كيشوفني مع الفوندور او ميم طون، يعني في واحد النهار في السيمانه ولا على حسب ليفيكتيف ديال السوسيتي كنمشي عند الكليان. بعض الخطرات كيبغي يشوفك بوحدك، يعني ما يكونش معاك الفوندور. يعني بعض الخطرات كيبغيو لك لي زانفورماسيون، كيبغي يطلع لك انفورماسيون ديال البرودوي ديالكم، كيبغي يطلع لانفورماسيون ديال ماشي نقول ليه الفوندور اش كيدوز ولا ما كيدوزش، ماشي نشككو في الفوندور ديالنا. يعني ما يمكنش نهضر واحد اللونغاج ديال نيجاتيف على الفوندور ديالنا. يعني ديما نهضر زوين، حيت حنا ايكيب وحده، ديما كنامن بليسبري ديكيب. ما خصنيش نخرج لو سكري ديالنا بيني وبين الفوندور كونكور الفوندور خايب ولا هذا. يعني هاد الحوايج ما خصنيش نقولهم كسوبرفيزور، يعني كنطلع لانفورماسيون بالتي هي احسن كما تنقولوا. يعني كنمشي عند الكليان كنشوف لا كونكورونس، يعني باش نطلع لانفورماسيون ديال لا كونكورونس، كنشوف لا ديسبونيبيليتي البرودوي ديالنا، كنشوف البروبوزيسيون ديال الكليان. بعض الوقت كاين الكليان اللي كيقول لك لا هاد البرومو كون درتو هادي ولا هادي، وكنتصنت ليه وكنوطي وكنطلع لانفورماسيون، حيت الشركه خصها ديما تطلع ليها لانفورماسيون ديال لا كونكورونس. بعض الحال كتجي من الفوندور، الا ما كانش من الفوندور كتجي من السوبرفيزور. هاد 30% فيها البريفينغ، البريفينغ في الصباح. يعني كتلقى السوبرفيزور كيدير البريفينغ في الصباح وكيدير لو رابور جورنالي. يعني فاش كدير البريفينغ وكدير رابور جورنالي كتخرج سورتي تيران. البريفينغ كيكون مع ديك 7:30، يعني كيكون 7:30 تقريبا 7:15 حتى 8 الا ربع، كيكون واحد نص ساعه حتى الساعه الا ربع كاع الا كثرتي. علاش؟ حيت البريفينغ خص تكون واحد شويه الموتيفاسيون ليكيب في الصباح، وتنشوف الرياليزاسيون. يعني ما كنكثرش بزاف، وتيكون تور دو غول ولا كنديروه ستاند اب ولا كنديروه ريونيون، يعني جالسين، يعني ما كنكثرش في الهضره. والبريفينغ يعني تيكون سريع شويه باش ما نديموتيفيش ما نديستريشيش ليكيب، باش يخرجوا موتيفي تري موتيفي للسوق، باش يكونوا اغريسيف بارابور لا كونكورونس. يعني كنديروا هاد 30% فيها مثلا البريفينغ وفيها رابور جورنالي، منها كتكون سورتي تيران اللي هي 70% اللي كتهم الشركات. حيت عندنا مشكل في المارشي، يعني عندنا لي موناس لوبورتونيتي، يعني كتشوف لو موناس لوبورتونيتي بارابور لا فورس اي لي فيبليس اللي عندك. غادي ندوزو لي كومبيتونس دو سوبرفيزور. السوبرفيزور خصو يكون فيه دي كومبيتونس ضربها بهم. يعني الاولى il faut être s'ajuster، يعني لو سوبرفيزور il faut être s'ajuster، découvrir et comprendre l'interlocuteur، s'adapter à son interlocuteur. يعني خصو يتادابتا مع يتماشى مع الانترلوكيتور، يعني يتماشى مع المتحاور اللي قدامه. يعني السوبرفيزور خصو يكون سريع، يعني خصو يكون فهم شي شويه، كيفهم الميساج، ماشي مثلا كيهضر مع لو شاف ديالو ما كيفهموش، ولا كيهضر مع لو كليون ايلميم ما كيفهموش، ولا كيهضر مع لو فوندور ما كيفهموش. خصو يفهم لو ميساج، خصو يكون شويه ذكي شويه، خصو يفيق، يعني يعيق كما تنقولوا. لو سوبرفيزور خصو يتماشى مع المتحاور، سادابتي ا لونفيرونمون الى سيتياسيون، يعني يمشي مع لونفيرونمون. بحال مثلا الشركه وقعت في لاكريز، يعني خصو يمشي معاها. بحال المارشي وقعنا في دي بروبليم اللي هما تيكونوا، خصو يمشي معاها. بحال لو فوندور درت ليه انفونتير انوبيني وقع مشكل، يعني خصو تمشي مع لا سيتياسيون لونفيرونمون اللي انت فيها. يعني لو سوبرفيزور il faut être s'ajuster، il faut être valorisé، يعني كيعطي قيمه se mettre en valeur son interlocuteur، donner l'importance à son message. يعني كيعطي قيمه لاي حاجه. كما تنقولوا الحكيم هو من يقتبس الحكمه من اتفه الاشياء، يعني الحكيم هو من يقتبس الحكمه من اتفه الاشياء. يعني كيشوف كيفالوريزي ميتر اون فالور، يعني اي حاجه كيعطيها قيمه. يعني كيعطي قيمه للمتحاور او نيفو ديال الميساج اللي تيقول، او نيفو ديال الكليون، يعني كيعطي قيمه للكليون، كيعطي قيمه للفوندور، كيعطي قيمه للميساج اللي كتجي في لا ريونيون. كيكون دي ريونيون كدير ريونيون كتصنت لي فوندور، خص تعطي قيمه لو ميساج. ممكن يكون امبورطون، ماشي كلشي ماشي امبورطون. ممكن هذاك لو فوندور اللي هو قال لك هذاك لو ميساج ما عطيتيهش قيمه، ممكن تلقى فيه حكمه. il faut être osé، الجرأه. لو سوبرفيزور خصو يكون جريء، باش كيف ما قلنا في الحصه السابقه. لو سوبرفيزور يعني ميتر لا ديسيبلين اونتر ليكيب، يعني في الديكوباج ولي كونجي وهذا. هاد الحويجات باش دير لا ديسيبلين خاص تكون الجرأه، تكون عادل، خاص تكون فيك الجرأه. يعني خاص تكون جيري ايدونتيفي دي باسي لو بلوكاج بيرسونيل، يعني تتجاوز هذوك الحواجز اللي هما تيجيوك بعض الخطرات، اللي هما تيجيو كيف ما تنقولوا على غفله. يعني خاص تجاوزهم، prendre les initiatives et agir. يعني كدير مبادرات منك انت، يعني كتخليك دير مبادرات ذاتيه. يعني كدير مبادرات في البروموسيون، كدير مبادرات في الديكوباج، كدير مبادرات في لي ريونيون، كتدفع ليكيب ديالك، حيت بون شاف هو اللي كيديفلوبي ليكيب ديالو. il faut être
سافيرمي يعني كونفانكر انترلوكيتور، يعني كنهضروا على لو سافوار اتر ديالك خصو يكون، يعني الوجود ديالك خصو يكون لو سافوار اتر يكون مزيان. يعني كيف ما تنقولوا يعني كاين لو سافوار فير، كيف داكشي اللي كدير لو سافوار اتر هو انت خص تكون فيك واحد شويه الاقناع. يعني كونفانكر انترلوكيتور يعني كتقنع. اش كتقنع ممكن تقنع هذاك الفوندور بلوبجيكتيف ديالو، ماشي كتبيعو ليه ولكن كتقنعو به بانه راه بو رياليزي. يعني اوبجيكتيف سمارت، يعني كتقنعو ليه كتشرحو ليه بانه سي ان اوبجيكتيف سمارت، يعني ماشي اوبجيكتيف اللي هو ما يترياليزاش بارابور للسيكتور بارابور لو بوا السيكتور. يعني كتبيع له لوبجيكتيف، كتقنع هذاك لو فوندور كيف ما لو فوندور كيقنع لك، انت كتقنع لي فوندور بلي زوبجيكتيف لي زونغاجمون. ماشي كتعطيه لونغاجمون كتقول ليه خاصكم ديروه، انما كتبازي على الرياليزاسيون، كتبازي على لو بوا السيكتور. يعني كتقنعوا بلوبجيكتيف بلونغاجمون راه ممكن بوتيتر رياليزي. يعني كتقنعهم بانه راه غيتدار ماشي ما غيتدارش. يعني خصك دير الاقناع، ممكن تقنع حتى الكليان الا خرجتي كيف ما قلنا في لاكومبانيمون في لافونت خاص تكون فيك الاقناع. حين كاين دي فوندور اللي تيقول لك السيكتور عندي ناقص ولا هذا خاص تمشي معاه. يعني الا مشيتي معاه خاص تكون فيك الاقناع، الا ما فيكش الاقناع ما يمكنش تقنع هذاك الكليان، ما يمكنش تقنع الفوندور. يعني خاص تكون فيك الفو اتر سافيرمي. شكرا، نتمنى الحصه ان شاء الله تنال اعجابكم. ما تنساوش تدخلوا ل www.coaching-6master-6negos.com.